السلام عليكم اخوان، مساكم الله بالخير وتحياتي واشواقي، وكل عام وانتم بألف خير، وان شاء الله رمضان مبارك عليكم، والله يتقبل منكم الطاعات وصيام مقبول وتحفة من تحف اللي توجع القلب. اخوان، باتريك بوكس وما ادراك ما باتريك بوكس، وما ادراك ما انجازات الباتريك بوكس. اخوان 2021، طبعا الولد جاب لي جوازق امانة الله، يعني جوازق تفرج ابو ورده، جوازق بهاي المواصفات، ابن مباشر للمشهور والعملاق واحد مشاهير الباتريك بوكس ومقاطعه 6، وهو السترايك. وينك حبيب قلبي ابو يوسف محمد العلاف العملاق ملك الباتريك بوكس؟ بعد تقفيله حبيبي، بس باوع لي بعد تقفيله طير، يعني بهاي المواصفات وبهاي ال design، وهو جوازق 2021 بعده بحليبه 2021، يعني من الشجرة الخلاط. اخوان ابوه 2010، اعتقد هاي السنة يمكن ما شد وقف. والله السترايك 5 إلى 6 ابطال مركز اول، وبناته لهاي السنة ابطال، وامه اخت جده الساقان، اخت ام الساقان، full sister mother ساقان، يعني شهادة مجروحة بمعنى الكلمة. والله حبيب قلبي ما اريد ابالغ لك، والله تحفة، والله العظيم تحفة. 2021 ابن السترايك مباشر، راح اراويك ابنه اخوه full شو مسوي، اخوه full شو مسوي. باوع لحبيب قلبي، full brother 2017 الى 418، اول على 1400 بال 220 كيلو، ثاني على 1214 على كيفرين فولتس بال 367 كيلو. اخوه full، يعني هاي امه وهذا ابوه. السترايك وما ادراك ما السترايك، ماكو داعي احكي لك، الامايه اخت ام الساقان، والطير امامك والله 1 على 1. باوع لي للعين والبوز والمواصفات، باع الشخصية امامك، باوع باوع باوع، باع الملاشال. هاي الطيور اخوان طيور تفتهم، والله كانما تعرف البشر. 2021 يعني بعد ماكو اصغر من هاي الطيور لبنات السترايك. مو تدور مشاهير، انا بخدمتك جبت لك ابن مشهور 1 على 1 وعملاق من عمالقة بلجيكا مقاطعه.